القاضي. نعم. أنا عندما أتكلم ترى أنا أخوك بمعنى أخو العراق، أخو الأمة. عندي الإعدام وقندرة أي عراقي. ساعته حرم عليه يلبسها، هاي مو ساعتي، الساعة اللي كانت بيدي ملصوها سرقوها من وقتها، مع في ساعة كانت وياها. بنتي حد بناتي اللي شردوا أهدت لأبوها ساعة، فهاي الساعة منعوها على صدام حسين يلبسها حتى بس تقارنون. يسمح له يدخل فايلات، لكن صدام حسين يكتب الشيء اللي يريد يتذكره حتى يوصلوا للقضاء على يده. سيادة القاضي يريدكم بالرماح وسيوف بوجه الأعداء، وأنا فيها هنا لا أدافع عن صدام حسين. سبق أن قلت أن نفس صدام حسين أكبر من أن يدافع عنها حتى صدام حسين. حتى لو كان أحد منكم لا يصلي، في دستور الدولة، سواء الدستور اللي وقع صدام حسين ومؤمن به أو الدستور المخترع اللي ملاه المستشار الأمريكي على العراقيين، الإسلام دين الدولة. أنبه مرتين على وقت الصلاة لكن تهمل. لا، لم تهمل، لكن الشاهد كيف ما تهمل؟ لا يمكن مقاطعة. كيف يؤجل رب العالمين، يؤجل حق رب العالمين ويسمع لإفادة. تحدثون عن الغرف التي ليس فيها شبابيك. في الجلسة السابقة مو حتى أحرجك ولا حتى أحرج أحد، طلبت انه احد يجي يشوف الغرف اللي مسجونين بيها الان في الديمقراطية الامريكية. كل اذى اصيب به عراقي انا قلبي يوجعني مثل ما يوجعه، مو خوفا لا منه ولا من اي بشر، انا بس من الله خاف، وانما هذا هو شعوري. فأي شيء أذى حصل على السادة اللي يتحدثوا هو خطأ، واللي قام به طبقا للقانون لازم ياخذ حقه. لكن هذا حصل في دولة من بلدان العالم الثالث كما تقول أمريكا، وقبل 25 سنة. لكن ما الذي يحصل الآن؟ الآن هل أحد ابتداء من صدام حسين إلى كل الحضور لم يضرب وليس فيه علامات للضرب حتى يومنا هذا؟ هذا من واجب المحكمة تتأكد منه حضرة القاضي، سواء الآن أو فيما بعد. هو سأل هل تعرضت إلى الضرب؟ سيادة القاضي يريدكم بالرماح وسيوف بوجه الأعداء، وأنا فيها هنا لا أدافع عن صدام حسين. سبق أن قلت أن نفس صدام حسين أكبر من أن يدافع عنها حتى صدام حسين. حتى لو كان أحد منكم لا يصلي، في دستور الدولة، سواء الدستور اللي وقع صدام حسين ومؤمن به أو الدستور المخترع اللي ملاه المستشار الأمريكي على العراقيين، الإسلام دين الدولة. أنبه مرتين على وقت الصلاة لكن تهمل.
لا لم تهمل، لكن الشاهد كيف ما تهمل؟ لا يمكن مقاطعة. كيف يؤجل رب العالمين، يؤجل حق رب العالمين ويسمع لإفادة؟ تحدثون عن الغرف التي ليس فيها شبابيك. في الجلسة السابقة مو حتى أحرجك ولا حتى أحرج أحد، طلبت انه احد يجي يشوف الغرف اللي مسجونين بيها الان في الديمقراطية الامريكية. كل اذى اصيب به عراقي انا قلبي يوجعني مثل ما يوجعه، مو خوفا لا منه ولا من اي بشر، انا بس من الله خاف، وانما هذا هو شعوري. فأي شيء أذى حصل على السادة اللي يتحدثوا هو خطأ، واللي قام به طبقا للقانون لازم ياخذ حقه. لكن هذا حصل في دولة من بلدان العالم الثالث كما تقول أمريكا، وقبل 25 سنة. لكن ما الذي يحصل الآن؟ الآن هل أحد ابتداء من صدام حسين إلى كل الحضور لم يضرب وليس فيه علامات للضرب حتى يومنا هذا؟ ساعته حرم عليه يلبسها، هاي مو ساعتي، الساعة اللي كانت بيدي ملصوها سرقوها من وقتها، مع في ساعة كانت وياها. بنتي حد بناتي اللي شردوا أهدت لأبوها ساعة، فهاي الساعة منعوها على صدام حسين يلبسها حتى بس تقارنون.